اريد اوصل رسالة الى وزير الداخلية. خاف يقولوا لك والله هذا الموكب ما نعرفه مال منو، خاف يقول لك والله هذا موكب نائب، خاف مو شغلي. يا معالي وزير الداخلية، يا السيد عبد الامير الشمري، هل يجوز هذا يصير؟ عمي ترى والله ما يصير. هسه يقولوا لي شكو، راح اقول لك انه جماعة سعد الحلي شوفوا شو مسوين. انطيني اياه. اني من اجوع وهذول وراي. اي. اسمع اسمع اسمع، جوعان جوعان، ريزو ريزو، ما اريد كباب اريد ريزو. تشوفون السلاح اللي شايله؟ تشوفون السلاح اللي شايله؟ زين هسه خاف الجهات المعنية اللي بوزارة الداخلية يقولون تشوفون السلاح، يقولون انه احنا ما نعرفه هذا منو. انا اعرفكم عليه يا حبيبي، انا اجيب لكم يا search صغير. هسه اصغر واحد عندنا بالقناة سوى ب5 دقائق طب طب طلع تاريخه كله. هذا عباس الركابي معروف ومشهور يا وزير الداخلية. بس سؤال أسألك، بظل حكمك بظل وجودك في وزارة الداخلية تقبل على هذا الفعل؟ موكب كامل يطلع ويا واحد هيك يسوي سلاح وسيارات، هاي وين بيا دولة؟ وخاف الضباط اللي عندك يقولوا لك والله ما نندله ما نعرف نجيبه الموكب، بس يسحلون هذا الزعطوط. تمام، ما يحتاج احد يضربه معاليك، بس تدز له واحد ماكو عنده كرش وشوارب هيجي، بس راسا يعترف. صدق باوع باوع معالي الوزير، هاي بيا دولة؟ هاي وين؟ هاي بس بالعراق يصير؟ هذا صاحب الموكب من هو؟ هذا صاحب الموكب شي يدور؟ شي يريد؟ مطلع لي ب2 ب3 بالليل يدور ريزو. ها؟ تريد ريزو حبيبي؟ باسطرمة ما تريد؟ تريد ريزو؟ انا اريد اسال السيد وزير الداخلية، خطية يريد ريزو، طلعي له موكب وسلاح وغدارات وهاي. والله عمي، والله يا معالي وزير الداخلية هذا اللي دا يصير عيب. هاك هذا عيب، هذا استهتار. يمكن ما عرفتوا مو بعد؟ اوقف معالي الوزير، خل اكمل لك الموضوع. اعطوني الفيديو اللي وراه خلي يشوفون عباس الركابي. تفضل معالي الوزير، هذا هو نفسه. شوفوا ما شاء الله كله مظللات، كله مواكب مظللة. طين الفيديو باوع. حياتي حياتي. ايوه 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 ايوه. ها؟ حلو حلو. أنا أمنيتي أشوف اللي يصور شلون حاله. أمنيتي أشوف اللي دا يصوره هسه شلون حاله. فهذا قدامك معالي الوزير، هذا قدام أي ضابط شريف يوصل معالي الوزير، هذا قدام أي منتسب في وزارة الداخلية يوصل معالي الوزير. هذا عيب، هذا اللي دا يصير عيب.